في عام 1097 كان هناك حصن منيع يقف شاهدا على صمود أسطوري، حصن ذو أسوار شاهقة امتدت ل4 أميال، وبحيرة كانت بمثابة شريان حياة خفي. لكن هذه لم تكن مجرد معركة على الأرض، بل كانت حربا نفسية، لعبة دهاء بين الصليبيين وقلج أرسلان وحتى الإمبراطور البيزنطي نفسه. كيف صمدت المدينة؟ وما هو الثمن الذي دفعته في النهاية؟ استعدوا لقصة مليئة بالتشويق، الخيانة والصمود في حصار نيقية. في الوقت الذي كانت تتعرض فيه حملة الفقراء للفناء في أراضي سلاجقة الروم، كانت الاستعدادات تجرى على قدم وساق من أجل تحرك الجيوش النظامية باتجاه الشرق. وعلى عكس الحملة السابقة، كانت تلك الجيوش مكونة من الأمراء الإقطاعيين من فرنسا وإيطاليا ونورماندي، وكانت مجهزة بالأسلحة والأموال والعتاد اللازم لنجاحها. فحسب المصادر المختلفة، بلغ تعداد المقاتلين الذين غادروا القارة الأوروبية بعد مجمع كليرمونت حوالي 70 إلى 80 ألف مقاتل، بل وزادت أعدادهم عن ذلك بعد انضمام المزيد من الرجال لهم خلال ال3 سنوات التالية للحملة. فضمت الحملة حوالي 7 إلى 10 آلاف فارس، وحوالي 30 إلى 50 ألف جندي، وما يقارب من 60 إلى 100 ألف شخص مرافق. كانت أول الجيوش التي انطلقت في الميعاد المحدد من البابا أوربان الثاني هو جيش هيو حاكم فرماندوا، والابن الأصغر لهنري الأول ملك الفرنجة. ونظرا لاستحواذ شقيقه فيليب الأول على الملك بعد أبيه، فقد أراد ذلك الرجل أن يحظى بالتقدير الذي كان يراه مناسبا له، ورأى أن تملك الأراضي المقدسة في الشام هي الفرصة التي كان ينتظرها لتحقيق ذلك. ويقال أنه قد حظى بتشجيع من أخيه فيليب الأول على الخروج، والذي كان يطمع في نيل رضا البابوية على ملكه. ولذلك فقد كان أول المرتحلين من الأمراء مع جيشه في رمضان عام 489 الموافق لشهر أغسطس عام 1096. ويبدو أن الغرور كان يتملكه، فعند وصوله إلى الأراضي الإيطالية قام بإرسال رسالة إلى الإمبراطور البيزنطي تفيض بالغطرسة، ليطلب منه أن يقابله بما يليق بمكانته العالية. فقد قال فيها: اعلم أيها الإمبراطور أنني ملك الملوك، أعظم ما تحت السماء. من المناسب أن ألاقى فور وصولي وأستقبل بحفل يلائم نسب النبيل. وعندما قرأ الإمبراطور أليكسيوس الأول تلك الرسالة، شعر بالاستفزاز الشديد، وأرسل إلى ابن أخيه حاكم مدينة دراست أن يعلمه عند اقتراب الصليبيين منهم. عندما أبحر هيو برجاله من مدينة باري الإيطالية متجها نحو دراست، أصابت سفنه عاصفة شديدة وتسببت في غرق الكثير من أفراد جيشه. فقام حاكم مدينة دراست بانتشاله ومن بقى معه على قيد الحياة، ولكنه ألقى القبض عليهم وأرسلهم إلى القسطنطينية. فقام أليكسيوس الأول بحبسهم جميعا انتظارا لوصول بقية القادة الآخرين، وأعطى لذلك الرجل درسا قاسيا على غطرسته. أما عن ثاني الجيوش المنطلقة، فقد كان جيش غوتفري حاكم لوثرانجيا السفلى. ونظرا لمكانة ذلك الرجل الكبيرة في الإمبراطورية الرومانية المقدسة، فقد تهافت الأمراء على الانضمام له في مسيرته، خاصة أمراء الفرنجة وبعض من أمراء القطاع الألماني، وكان على رأسهم أخوه بولدوين. وقد فضل غوتفري ألا يسلك طريق إيطاليا
كي يتجنب الحرج في علاقته مع البابوية، فقد كان من أنصار حاكم الإمبراطورية الرومانية المقدسة هنري الرابع، والذي كان على خلاف كبير مع البابوية لأكثر من 20 عام حول أحقية كل منهما في تعيين الأساقفة والكهنة بداخل الإمبراطورية. ولذلك فقد سلك تقريبا نفس الطريق الذي أخذته حملة الفقراء، ففضل أن يسير عبر مملكة المجر مرورا ببلغراد ونيتش وأترالسا من أجل الوصول إلى القسطنطينية. ونظرا لمعرفته بالاضطرابات التي تسببت فيها حملة الفقراء بمملكة المجر وشعور سكانها بالكره الشديد لكل من يأتي خلفها، فقد أصدر الأوامر الصارمة لجيشه بالالتزام التام وعدم إثارة الفتن والقيام بأعمال النهب والسلب في المدن التي سيمر عليها. ومن أجل إظهار حسن النية فقد عقد اجتماعا مع ملك بلاد المجر كولومان على حدودها، وقدم له أخيه بولدوين كرهينة ليظل معه حتى يتم انتقال قواته بسلام عبر الأراضي المجرية، على أن يتم إطلاق سراحه بعد ذلك ليلحق بهم. وبفضل قوة تأثير ذلك الرجل على جيشه فقد تم انتقال رجاله إلى القسطنطينية بسلام دون أي مشاكل تذكر، ووصلوا في 5 من محرم عام 490 الموافق 23 من ديسمبر عام 1096. كان الإمبراطور البيزنطي أليكسيوس الأول يدرك مدى قوة وتأثير جودفري وجيشه، ونظرا للخلاف المذهبي الكبير بين مسيحي الشرق والغرب فقد كان يتخوف أن يغدر به الأمراء الغربيون عند وصولهم لأراضي الشام وينفصلوا بأراضيها عنه، ولذلك أراد أن يضمن أولا اتباع هؤلاء الأمراء لأوامره قبل أن يسمح لهم بالعبور. ولذلك فقد أرسل إلى جودفري وطلب منه أن يقسم له الولاء، أي أن يكون القائد الصليبي تابعا للإمبراطور البيزنطي في الأراضي الإسلامية. ولكن لدهشته الشديدة قام جودفري برفض طلبه، متعللا أنه أقسم الولاء لهنري الرابع حاكم الإمبراطورية الرومانية المقدسة، وأن هذا القسم يمنعه من أن يحلف يمينا آخرا للإمبراطور البيزنطي. فغضب الإمبراطور أليكسيوس الأول لذلك الموقف، وقام بالضغط عليه بمنع إمداد جيشه بالمؤن والأطعمة التي احتاجوا إليها. فما كان من جودفري إلا أن سمح لرجاله بالهجوم على المدن والقرى المحيطة بالقسطنطينية بأعداد كبيرة، والقيام بنهبها وإحضار الأبقار والأغنام منها. فلما رأى أليكسيوس الأول ردة الفعل العنيفة من الصليبيين تراجع عن قراره فورا، وسمح لهم بالإقامة خارج أسوار القسطنطينية الشمالية، بل وقام بالإفراج عن هيو حاكم فرمندوة ومن معه من الأمراء، وسمح له بالانضمام لجيش جودفري إرضاء له. استمرت إقامة جيش جودفري خارج الأسوار لمدة 3 أشهر، ولم تنجح أي من المفاوضات التي أجراها معه الإمبراطور من أجل أن يقسم الولاء له، فنفذ صبر الإمبراطور ومنع عنهم الإمدادات مرة أخرى. فلما حاول جودفري إثارة القلائل مجددا اندلع صدام عسكري شديد بين الطرفين، هزم فيه الصليبيون وتكبدوا خسائر فادحة. فأدرك جودفري حقيقة قوة الإمبراطور البيزنطي، واضطر في نهاية الأمر للرضوخ له، وأقسم له بالولاء والاعتراف به كسيد على جميع البلاد التي سيأخذوها من المسلمين، وأن يرد إليه جميع البلاد التي كانت تابعة للإمبراطورية البيزنطية وضاعت منها بسبب الفتوحات الإسلامية. وكانت تلك الاتفاقية التي عقدت في شهر إبريل من عام 1097 هي الاتفاقية التي ستلعب دورا هاما في الأحداث لاحقا. ولكن على كل حال، ورغم كره جودفري الذي يدين بالديانة المسيحية الكاثوليكية
لقسمه بالولاء للإمبراطور البيزنطي حامي الكنيسة الأرثوذكسية، إلا أنه قبل الهدايا والعطايا التي أغدقها عليه الإمبراطور بعد ذلك اليمين، واستعد مع جيشه ليتم نقلهم إلى الشاطئ الآسيوي حتى مجيء بقية الجيوش لاحقا. كان ثالث الجيوش التي تحركت جيش بوهيموند النورماني أمير تارنتو، والذي تألف من المقاتلين النورمان الأشداء. ولم يعبأ ذلك الرجل كثيرا بدعوة البابا أوربان الثاني من وجهة النظر الدينية، وإنما خرج لضم أراضٍ جديدة لملكه بعدما تصارع مع أخيه على الإقطاعيات جنوب إيطاليا، حيث ورث بوهيموند الأملاك شرق بحر البنادقة، ولكنه لم يستطع الحصول عليها نظرا للحروب التي دارت بين النورمان والروم في ذلك المكان، ولذلك رأى في تلك الحملة الفرصة لتعويضه عما حل به، فحشد الجنود النورمان الأشداء والذين رغم قلة عددهم مقارنة بجيش جودفري إلا أنهم فاقوهم في العدة والتدريب، فتراوحت أعدادهم حسب المصادر ب500 فارس وحوالي 2500 إلى 3500 جندي، بالإضافة إلى 2000 جندي آخرين تحت قيادة ابن أخيه تانكريد. وقد أبحر بجيشه من مدينة باري في شوال من عام 489 الموافق لأكتوبر من عام 1096. وقد شدد على أفراد جيشه بالالتزام التام خلال مسيرتهم حتى وصلوا إلى القسطنطينية، ونظرا للخلافات الشديدة والصراعات التي دارت منذ 10 سنوات فقط بين النورمان والبيزنطيين، فقد أثارت حملته الفزع وسط البلاط البيزنطي، ولكن يبدو أنه قد أدرك ذلك الأمر مبكرا، فما أن تم اللقاء بينه وبين الإمبراطور أليكسيس الأول حتى أقسم له بالولاء ليبدد أي مخاوف لديه من ناحيته، ووعده أن تكون كل الأراضي التي سيسيطر عليها في الشام تابعة للإمبراطور البيزنطي وحده، ولكن كل ذلك إذا وعده بإعطائه جزءا كبيرا في إقليم أنطاكيا ليكون ملكا له. فوافق الإمبراطور على طلبه وأغدق عليه بالهدايا، وقام بنقل أفراد جيشه في بداية شهر إبريل، وانضم لجيش جودفري بالقرب من خلقدونية. أما عن رابع الجيوش التي تحركت فقد كان جيش ريموند الرابع حاكم طولوشة وسنجيل، وقد تألف جيشه من فرسان جنوب فرنسا وبروفنس، ونظرا لثرائه الفاحش فقد حشد جيشا كبير العدد ورافقه المندوب البابوي أتهمار كما أشرت في الحلقة الأولى. وقد تحرك ذلك الجيش في نفس الشهر الذي تحرك به الجيش الثالث، فعبروا جبال الألب واخترقوا شمال إيطاليا والتزموا بالطريق البري حتى وصلوا إلى القسطنطينية في نهاية شهر إبريل من نفس العام. فلما تقابل مع الإمبراطور البيزنطي طلب منه الإمبراطور نفس الطلب بأن يقسم له الولاء، فوجد ريموند نفسه في مركز لا يحسد عليه، فقد كان يطمح أن يحصل على زعامة الصليبيين بحكم صلاته بالبابوية ومرافقة المندوب البابوي له، وهو شرف لم تحظى به بقية الجيوش. ولكن هذه الزعامة التي اعتمدت على تأييد البابوية لها لا يمكن أن تتفق مع هذا اليمين للإمبراطور البيزنطي راعي الكنيسة الأرثوذكسية. فرفض ريموند أن يقسم للإمبراطور، فتأزم الموقف بشدة بين الطرفين، وكانوا على وشك صدام عسكري مسلح لولا تدخل المندوب البابوي أتهمار ومحاولته لتقريب وجهات النظر. فوافق ريموند في نهاية الأمر على تعديل صيغة القسم بأن وعد باحترام الإمبراطور وشرفه مع حرصه على ألا يصيبه ضرر من جانبه ومن جانب رجاله. فاكتفى أليكسيوس بذلك القسم وأقره، وأمر بنقلهم مع بقية أفراد جيوشهم إلى البر الآسيوي بعد ذلك. أما عن آخر الجيوش التي تحركت فكان جيش روبرت حاكم نورماندي
والابن الأكبر لملك إنجلترا ويليام الفاتح. وقد تألف هذا الجيش من الفرسان القادمين من غربي فرنسا ونورماندي وبعض المناطق الشمالية، بالإضافة لكثير من الفرسان الإنجليز التابعين لملكها. وقد انطلقت الحملة في شهر ذي الحجة عام 489 الموافق لشهر أكتوبر من عام 1096، وسارت عبر أراضي البلقان حتى وصلت القسطنطينية في جمادى الأول عام 490 الموافق لشهر مايو من عام 1097. ولم يجد الإمبراطور البيزنطي صعوبة في إقناعهم بقسم الولاء له واتباعه، ولهذا حرص أن يغدق عليهم بالهدايا والأموال والأطعمة اللازمة لهم. وبعد حوالي أسبوعين أمر بنقلهم إلى البر الآسيوي ليكونوا بذلك آخر الجيوش التي لحقت بمن سبقتها. وصلت الجيوش الصليبية إلى الساحل الآسيوي قرب مدينة سميرنا، واجتمعت هناك، وانضم لها بطرس الناسك وبقايا حملة الفقراء. وهناك اتفق الجميع على أن يبدأ الصليبيون الهجوم على مدينة نيقية عاصمة سلاجقة الروم. فنظرا لموقع المدينة الهام في قلب الأناضول، كان من الخطر للغاية التوغل داخل البلاد وترك تلك المدينة خلفهم دون تأمينها، ولذلك عقدوا النية على البدء بها. وبالفعل في أواخر شهر إبريل بدأ الزحف الصليبي لاحتلال أول مدينة في الأراضي الإسلامية. وقد أمدهم الإمبراطور البيزنطي بآلات الحصار والطعام والمؤن، ولكن لم يشارك معهم في المسير من الجيش البيزنطي سوى فرقة صغيرة للغاية. وفي ذلك الوقت كان السلطان قلج أرسلان في صراع شديد مع الدنشمنديين في كابادوكية، حيث اختلف سويا على أحقية كل منهما في السيطرة على مدينة ملطية. ويبدو أنه لم يلقى بالا بالأخبار الواردة عن قدوم جيوش الصليبيين واقترابها من عاصمته، فقد ظن أنها لن تزيد عن جماعات عشوائية يسهل عليه سحقها عند عودته، مثل ما فعل مع حملة الفقراء من قبل. ففضل البقاء والانتهاء من صراعه مع الدنشمنديين على ملطية على أن يعود لاحقا ويتعامل مع ذلك الجيش. ولذلك عندما وصلت الجيوش الصليبية إلى العاصمة السلجوقية في 21 من جمادى الأول عام 490، وجدت المدينة خالية تماما من أي جيش يحميها ما عدا الحامية التي تواجدت بها، فضربوا الحصار عليها من جميع النواحي باستثناء منطقتها الغربية نظرا لوجود بحيرة في تلك الجهة، وبدأوا في إظهار آلات الحصار المختلفة واستعراض القوة لإرهاب الحامية وإجبارها على الاستسلام. فسارع الرجال بداخل المدينة إلى إرسال رسول إلى قلج أرسلان لحثه على الرجوع سريعا وإنقاذهم. وهنا أدرك قلج أرسلان حجم الخطر الذي هدد عاصمته، ولذلك قام فورا برفع الحصار عن ملطية وبدأ طريق العودة إلى عاصمته. في خلال تلك الأحداث كان الصليبيون يحاولون اختراق حصن نيقية المنيع بشتى الطرق، ولكن نظرا لارتفاع أسوارها وطولها الذي امتد أكثر من 4 أميال، فقد وجدوا صعوبة بالغة في تنفيذ ذلك. لجأوا إلى الإرهاب وقاموا بقطع رؤوس الأسرى الذين وقعوا تحت أيديهم في المناوشات الأولى، وألقوها من فوق الأسوار لداخل المدينة لتخويف من بها، ولكنهم مع ذلك لم يستطيعوا اختراق الأسوار، وقرروا أن يعتمدوا على طول مدة الحصار وتجويع السكان حتى يقوموا بالاستسلام. ولكنهم لم يدركوا أن الإمبراطور البيزنطي كان يسمح بمرور بعض السفن التي تحمل المؤن لداخل المدينة من جهة البحيرة، فقد كان ذلك الإمبراطور يخشى من غدر الصليبيين بشدة، ويتوقع أن ينقضوا عهدهم معه بمجرد السيطرة على المدينة. ولذلك
أراد أن يشعرهم بأهميته الشديدة كحليف لهم، وسمح لسكان نيقية بالحصول على الإمدادات من خلال البحر، بل وأرسل رسولا في الخفاء ليتفاوض معهم على الاستسلام له وحده مقابل إعطائهم الأمان. وكاد أن ينجحوا بالفعل في ذلك الأمر لولا أن جاءت الأنباء بوصول قلج أرسلان مع جيشه إلى المدينة، فانسحب الرسول البيزنطي فورا واستعد الجميع للقتال. حضر قلج أرسلان مع جيشه من جهة الجنوب، ولكنه تفاجأ بشدة من أعداد الصليبيين المحاصرين للمدينة، وأدرك أن عليه أن يشق الطريق من خلالهم إذا أراد دخول المدينة من جديد، فلم يجد مفرا سوى أن يبادر بالهجوم عليهم. وبالفعل بعد وصوله بوقت قصير التحم الجيش السلجوقي مع الصليبيين في مناوشات عنيفة، وبالرغم من التفوق العددي الواضح للصليبيين إلا أن القتال كان شديدا على الطرفين، وخسر فيه كل منهما أعدادا لا بأس بها من رجالهما. ولكن قلج أرسلان أدرك أنه تأخر كثيرا في الوصول للمدينة بعدما شاهد استحكام دفاعات الصليبيين التي أقاموها حولها، ولذلك بعد يوم واحد من المناوشات أصدر الأوامر بانسحاب جيشه نحو الجبال المحيطة بالمدينة، وقرر أن يترك المدينة لتواجه مصيرها وحدها. استمر حصار الصليبيين للمدينة لمدة 5 أسابيع، مارسوا فيها شتى أنواع الإرهاب النفسي من أجل إخضاع الحامية وإجبارها على التسليم، فكانوا يثبتون رؤوس الأسرى على الحراب ويطوفون بها حول المدينة في محاولة لتهديدهم بنفس المصير إن لم يستسلموا. ولكن ظل الوضع على ما هو عليه، ولم ييأس سكان المدينة بسبب المؤن التي كانت تدخل المدينة من جهة الغرب. فأدرك الصليبيون مدى حاجتهم إلى الإمبراطور البيزنطي، ولذلك اضطروا أن يطلبوا مساعدته في نهاية المطاف، ولذلك قام بإمدادهم بأسطول صغير منع وصول المؤن إلى داخل المدينة عبر البحيرة، وقام في نفس الوقت بإعادة إرسال رسوله في الخفاء ليتفق مع حاميتها على الاستسلام له وحده. فأدرك سكان الحامية بعد أن شاهدوا السفن البيزنطية أن الإمبراطور البيزنطي قد عدل من سياسته معهم، وأن ذلك الأمر سيؤدي لمجاعة داخل المدينة في نهاية الأمر، فقرروا الاستسلام. ولكنهم خشوا كثيرا من الاستسلام لأمراء الصليبيين خوفا على حياتهم من عنف هؤلاء إذا دخلوا المدينة، ففضلوا الاستسلام إلى الإمبراطور البيزنطي، وجرت مفاوضات بين رسوله وبينهم، والذي أخذ يخوفهم من بطش الصليبيين وقتلهم لجميع السكان إذا دخلوا المدينة، وحثهم على أن يكون الاستسلام للإمبراطور وحده، والذي وعدهم بحفظ دمائهم. فوافق المسلمون في نهاية المطاف. وبالفعل في اليوم 29 من جمادى الآخر الموافق 18 من يونيو فوجئ الصليبيون بعد 5 أسابيع من الحصار برفع الأعلام البيزنطية على أسوار القلعة، ووصول المندوب البيزنطي ليعلن أن المدينة أصبحت مدينة بيزنطية وأن الصليبيين ممنوعون من دخولها. وحافظ الإمبراطور على عهده مع المسلمين وسمح لهم بالخروج من نيقية في سلام، بل وأعلن أنه على استعداد لإعادة زوجة قلج أرسلان وأخته وولديه إليه دون مقابل. وبذلك عادت نيقية إلى جناح الدولة البيزنطية من جديد بعد 16 عاما من فتح المسلمين لها. أثارت حركة الإمبراطور البيزنطي واتفاقه مع المسلمين في الخفاء غضب الصليبيين بشدة، وأحسوا بالخداع وغضبوا بشدة للتسامح الذي أبداه مع أهل المدينة، فقد أرادوها أن تكون عبرة لكل المدن من بعدها حتى تسهل عليهم مهماتهم التالية.
فازدادت الرواسب النفسية السيئة بين الإمبراطور والأمراء الصليبيين، ولكنهم لم يستطيعوا أن يفعلوا أي شيء بعدما أدركوا أنهم يتعاملون مع إمبراطور قوي ومحنك وصاحب خبرة واسعة في مجال الحرب والخداع، فلم يثيروا المتاعب ضده، وقرروا أن يستكملوا المسير بعدما ارتفعت معنوياتهم بشدة لسقوط المدينة على أي حال. فقد زالت من نفوسهم آثار هزيمة حملة الفقراء على أيدي جيش تلك المدينة، وزاد تصميمهم على متابعة طريقهم وإخضاع البلاد الإسلامية واحدة تلو الأخرى، وكان هدفهم التالي هو مدينة قونية. وفي نفس الوقت كان سقوط نيقية ذا أثر شديد على المسلمين، فهي من أمنع المدن، وسقوطها كان ينذر بسقوط بقية المدن لاحقا. وقد أدرك قلج أرسلان الخطر الذي حل ببلاد المسلمين، ولذلك تقابل مع أمير الدنشمنديين واتفق سويا على تجميد خلافاتهم والتعاون لمواجهة الغزو الصليبي الذي يهددهما سويا. فكانت كل المعطيات تشير لقتال قوي يلوح في الأفق بعدما اتحد المسلمون وقرروا التصدي لهذا الجيش الضخم الذي كان يقبل عليهم. ولكن لذلك حديث آخر في الحلقة القادمة إن شاء الله. وقبل ما اختم الحلقة خلوني اقول لكم ان عدد كبير بيشتكي من عدم وصول اشعارات اي فيديو جديد بعمله ليهم، وعشان نتفادى الموضوع ده نستأذنكم ان انتم تعيدوا تفعيل الجرس من جديد وتختاروا وصول كل الاشعارات الجديدة ليكم عشان يجيلكم خبر باي فيديو جديد بعمله. وطبعا لو انت مشاهد جديد وعجبتك الحلقة مرحبا بيك في القناة، وبطلب منك انك تشترك في القناة وتشارك الفيديو مع كل اللي بتحبهم عشان تساعد القناة تكبر وتنتشر انتشار كبير. وطبعا هستنى رأيكم في التعليقات عشان تقولوا لي رأيكم ايه في فيديو النهاردة، واشوفكم الحلقة الجاية على خير ان شاء الله.